من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. إذ قال موسى واذكر يا محمد ما دبدو يا محمد. إذ قال موسى لأهله يا دد ويت موسى والرئيسات ينجو والرئيسات انت مدين فود سنبانغا في مسيره من مدين إلى مصر. ويتا بايلما إساء صدى إساء توجين فتاته مدين الرقر مصر ديم جرسا جيجو. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. موسى ولي قلتي أمتان غير ولي قل أنسان فتنان والرئيسا فرأتي كراب وبيساد ديبودا سن ربين. وإذ قال موسى لأهله إذ قال موسى لأهله دبت ميت موسى والرئيسات ينجي إني آنست نارا أني أرقيت انجرا أي أبصرت نارا إبدا أرقيت انجرا سآتيكم منها بخبر. إبدا سن جهة إبدا سنيت الرائن أدون سنة دفا يمكثوا مكانكم بوتمتان إيقا يجو. سآتيكم بخبر عن الطريق قرر رابدا دوكنا الكنيت قبنتي وانبرات مي خران نو إيا فتاجو خران إيسا ديما خرم إسرائيسان نما ديبسا. وكان قد ترك الطريق خرا لكسي إرامك يجر سنيفي سآتيكم منها بخبر أدو خراتين الرانو فدا أو آتيكم بشهاب قبس تكاو بلبل قبسي فماته. قبسينكم معناه إيه؟ مقبوس بلبل يبدا قبسي فما ختين فدا ولمن الراك كندبو يجو تكا أدو خرار كتو سندم إبدا خنرا لمن ولين أركن إموتو قران دمنو سنة ربي تلاو ربي والا مرة تكنمن دوركو خرا الدنيا تي ديميتي خرا آخرات ندابتي خرا الدنيا تي دقيتي إني خرا آخرات ندابتي دكنا الدنيا إبسته ديميتي دكنا آخرات دكنا دي ربي إبسه. طيب لعلي آتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب تكايسنت دفا بشهاب قبسيسا واني إبدا دبا إبدا تكابل بل إبدا قبس بشهاب قبس بدل الراغد تكاو صفة شهاب خنات معنى مقبوز يجو قبسي فما خنته إيقا وان برا فوديت اتقابته الرائه كم صفتك بشهاب قبس بشهاب مقبوس يجو. قراتي لما جرى بشهاب قبس تأتي إضافة بشهاب قبس بلبل يجون إبدا دي بايتشوسا قبسي في شهاب معنى أنت كم إضافة الشيء إلى نفسه جنين وما تك لفظي ندتانا ولت إضافة قدونتا بشهاب قبس تنمو تنيدون بشهاب قبس تكابد لا تكاسف جنين معنى مقبوس جنين وقاسف جنين. بشهاب نسيت دفا قبس نسيت دفا چوكا بدلين بشهاب قبس شهابا قبس تينين نسيت دفا قبسي فما ختينين اسنيت دفا لعلكم تصطلون أكا أو وفتن قبنا اسنيت تبوتيتن الراجين بر لعلكم تصطلون. وكان ذلك في شدة الشتاء يروبنا هما تكنتي دمو تري الله أعلم يرو مكما خنيجو. فلما جاءها هو قم بوتا إبدا سندفه نودي للبمه أنبورك من في النار للبين تقدم بركان قدمه خيرين الدماتين لما يبدا خيس جرو جمهور علماء دا بل اتفاق أوسا نوري مع نار أسي أكثر مفسر توتا مالجن مراني نوري دمالي ناري متي موسى إبدا سيه مالي إفا دمالي إبدا متي إفادة مالي إبدا متي مدامني أكثر مفسر توتا خنا الرجل. فلما جاءها نودي للبمه أكم جتشودان وني للم يبنسن أنين تفسيريات مفسرات جنين
أي بورك والنما للا بمسنو خنا بورك من في النار ومن حولها بركان قدامي على من في النار نما يبدأ كيس جروفي نما نورسا كيس جروفي ومن حولها نما مقدا نورا سنجر رتز بركان قدامي ملائكة كيس جرتوفي موسى إرالة دابت سنرت اللي بركان قدامي يجول للبب سنبود ربين إف سيف وسبحان الله رب العالمين قل لا إنسى قل لا شوف نقصي هندرة إرنا هندرة وان فكرني هندرة شركي هندرة ربين عالم توتاجين ربين كغندته كوكو فامت كإنسي كو فامت كجني كو فملائكة رب وان إسا مليجرا هند إساتو ترب أي خالق رازق العالمين جيتو خالق عالم رازق مدبرة مالك سيد عالمات ربين معنى جج ربي جوهناتو معنى خالقاتيس معنى سيداتيس معنى رازق مدبراتيس خان خلقي وليقت أوفهن ججو خيسا ملي وني تكنتاني وني تكنسوس وليقول خوان فريد لقو خلقي إسا خيست خما شيئاب إسا ملي بشيئام برائي يو إني فريد ملي بكنجيج وسبحان الله رب العالمين جين قل لا إنسى قل لا رب العالماتي شوفي رنا شوفي نقصي وان كفار رجعوا خنا هندراو علمو قبا جارتي قبا شريك قبا خنر ربين كيني سبحانه وتعالى قل لا يجريجو تكاو قل ليس خنر رايجو أي سبه سبحانه قل لا إنسى قل ليس قل ليس ربي عالما وان كفار رجعوا خنر شركي في ولدها في جارتي في بلاقلات نرى بنات بورك على من في النار والعرب تقول باركه الله يتعربني بركاغنا كلتي دام باركه الله مفعولة كلتي دبرستي وبارك فيه سنية ماسيس بركاغ يسبو دي سنية تعربني حرف جريتين في دان اتدبرستي درفي يادان وبارك عليه الرب بركابو سيسني يتربني جاچا نودي أمبورك بركان قدامي من في النار كن تكا بورك من في النار بركي فمه تكاو على من في النار تكاو في من في النار بركان كيس هنداو أربني تفيد جاچا بركاو قاجد تكا كلتين مفولة دبرسو تكا في جريتي اتدبرسو يوخانو على دان اتدبرسو هنداو جاء أرم نتفيدا أما خلصان الراخمي بوريكا كالتي داني من في النار خنا نايبا فايلا قرات جيتشو بمعنى نسيتكما باركه تأويلا متغائبين وصوت أول جين سها موسى تملي نور ملي ملائكة سجلة تسبيح غيسابو تجابت مويني إني الرائفو محقق غوراغالو تزجد عليك جنين عليك جيتون غوراغالو يوخانو سمورا اللي جاني مخرط اللي والدبني مويني إني الرائفو بلبلو تلتل جوهوني خائفو هوني قبتان جيرو موينكون ني إفا إذن أقاس الإفا دمالي إبدو يقبا إنقلامي إبدو يقبا إفا إبدينيس موسى هلال أقارك إبدا تفكات لكن لكنه يوفانو ساته لكن سولارة يو طيب شهابي مو شهابني بلبل وان إفات وان إفا بلبل إفا شهاب جنين قبا سنين تا مخا غر توقون قبسي فمي خغري خان نغاي قب ايغا نمني اوغا بدا دور وري غدي خينيا غدا بلوتي غنما بدي فان جلا دامي بدا نو فيدا جان مخاتكا موغا تكاني بدا كابو جلا فودني سكن قبسني سنو وان غر توقوني بدا كابو
شيامني وإفر جت إفر رافود بتدوف نونداو غريكا لانجويج تتي قديمنا. طيب بورك من في النار نما يبدا خيس جرورة بركان قدامه ها إيه على من في النار بورك من في النار يكون نما بيبدا خيس جرون كن إنيو دمير إنيو ديبي ينان ها البركة راجع إلى موسى والملائكة موسى في ملائكة معناه بورك في من طلب النار نما بالدبر بادرة بركان قدام تين ونما سموني سواي بالداخل سجرت وانا رد بركان قدام تين شو ده من في النار موسى ده كبالداخل سجرة سموني سا بالداخل تجرت موسى إقلامي من في واي بالداخل سلام تجروا وانا رد بركان قدام ومن هو لا ورئه نورا بالداخل سنجنا جروس ملايكوت رد بركان قدام يشو ده بورك في من طلب النار وهو موسى عليه السلام ومن حوله هم الملائكة الذين حول النار بالدجنا والرنجر سيجوا معناه بورك فيك يا موسى بركان سيزب الأمي وفي الملائكة يجوا ملائكة خيست بركان قدامي الذين حول النار والرين إبدا مقاجرا إفادة بيته وهذه تحية من عند الله عز وجل لموسى تبارك وتعالى تحية ربين تبارك وتعالى لموسى بالبركة بركة ربين موسى سلامتي كما حيا إبراهيم على ألسنة الملائكة وموسى رتي نبي إبراهيم رتي سلامة ربين ورتي أربع ملائكات حين دخلوا عليه ويترسي نمال جن فقالوا رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت ملائكات جت أربع ملائكات ربين رحمة الله وبركاته عليكم إسن رتي هاجرات رحمة ربي بركة وربي إسن رتي هاجرات يا ورا أهل بيت إبراهيم جن خنا نسان سلامة الرب ملائكات الرد ومذهب أكثر المفسرين أن المراد بالنار النور مذهبني الرد مفسر توتا مراني إبدت أست نورا إيه ذكر بلفظ النار واني نار جي ربين قرآن أندبتهم لأن موسى عليه السلام حسبه نارا موسى إبدسه موسى إبدسه أقوم إني سيسني يامي ومن في النار هم الملائكة ورجيجر من في النار وذلك أن النور الذي رآه موسى كان في ملائكة لهم زجل أي صوت جج صوت الفدمت زجل بالتقديس والتسبيح تربي سبوح قدوس تيتوج ملائكة الشخيسة ومن حولها هو موسى ورجيجر موسى ورجيجر وقيل من في النار ومن حولها لجوتو ملائكة بورك من في النار ومن حولها ملائكة كيس يجرى على الجرى وقيل من في النار موسى ومن حولها ملائكة ورجيجر نراب نمني بالدخيسة سنجير موسى ده ومن حولها ملائكة ورجيجر مفسر توتر موسى نكمي بالدسان كيس يجرى موسى هدوت الإهاتي جرو خيس يجرات الليبات كما يقال بلغ فلان المنزل أبل منجه يوسين الليبات مندي امتاتي منخي بلغ المنزل جد منجه برجه يسمله إنسان نمو زهرية كوان كيسه إذا قرب منه وإن لم يبلغه بعد يو أمان درة بكسان قلتين اللي دقباته منجه جنين وذهب بعضهم إلى أن البركة راجعة إلى النار قالين لما إذا بورك من في النار انتني من انتم معناماتي ما انتم قافة غريزة إضافاتاتي إبدما بانا بورك من في النار ججم بوركة النار وجمع إبد بركة فهمته وروى مجاهد ابن عباس أنه قال معناه بوركة النار يجودا ما زايدا قدوساتي به وروى سعيد بن جبير عن ابن عباس قال سمعت أبيا يقرأ ابن عباس جاء أبي سابتك رسوله قرآن الرسول الرافود عليه الصلاة والسلام ورضي الله عن صحابته أن بوركة النار قراجين أن بوركة النار ومن حولها إذن بدو ما في بركان سني بدو ما في ومن حولها موسى يقانو ملائكة ومن انتم قد تأتي بمعنى إيه من معنى ما تأتيني دفتي كقوله تبارك وتعالى فمنهم من يمشي على بطنه فمنهم والرب أمر وان قرر الديماتي نمني قرر الديما قافا فرني ديمون
ومنهم من يمشي على رجلين نمني خيس جرلك وجين ومنهم من يمشي على أربع نما ميلا فري وميلا فريات يجرى من جين ما نامات ما نسي من إذا ما أنتم أما زيد قد تكون صلة في الكلام جن كقوله تبارك وتعالى جند ما هنالك أي جند هنالك مهزوم جتما ما إيه صلة ده ومعناه بورك في النار إبدسان كيس بركان قدامه وفي من حولها يجو وهم الملائكة وموسى ولمانو ورمقا إبدا سجروا ملائكة بي موسى ده إبدي وني بركة فمتو دام بركة يا مفتيف كما وني ربنا سمى النار مباركة كما سمى البقعة مباركة في قوله في البقعة دتشي دري بركة فمتو أقصوا إبدين بركة فمتو ده أكمل فتيس ربي مبارك جينتي إبدي سنيلني دتشي سم مبارك أكمل جيت إبدين سقصوا وروي يعني من عباس وسعيد بن جبير والحسن في قول بورك من في النار يعني قدس قل لا بورك معناه قدس من في النار وهو الله والرجال قدس من في النار ربي ما أشخي سجرة لا أكنو تيان نغنام أكنو تيان نغنام أنا كلت أما مكنا تقول إتيتم مشبيا مال جيست بو أتنجن مو يجنا ما نقلت جنا ما إنسان الربيعو ورئه قرآن خنا نزول إساجرو تفسير إساق بقى رسول الله عليه الصلاة أتي جهنا نقلت خطتم ممو هريد دب مال جن غربوت دول طيب قدس من في النار قل لا إني بدخي سجرو وهو الله الله أكمت عنا به نفسه رب بورك من إفوا بانا معنى بورك بركة فمي حسين تين قدسه وان نقصي هندر رب قل ليفمي على معنى أنه نادى موسى منها إبدا خيس جريتون جهة إبدات الرائل اللبين قدام وأسمعه كلامه كلام إسادة جيسس إنه الله من جهتها جهة إبدات الرائل كلام إسادة تجيسس معتزلان كلام نساء معنى كلام مخلوقة حواقنا خيس أوميتي تكا مخصن كيس تكا إفاسن كيس أميد لقيسي سيدة جن كلام إساء يجون من إضافة المخلوق إلى الخالق معتزلان عشائران موتق ونقام فت أكنا يجو جتش خانوما لك يكنا الدرين بافنو معنى كلام ربي كلام ربي قديمي خن عبارة كلام ربي تي سنما بدي منيوان خن كلام ربي تي مدي چمام دي من انسان خن مخلوق اي چمام دي من اما سني قال اشاعره نكيت هو كانت وا ايغا صفون فت انه كم معتزلان فت اتغنتي لكي كوني لغاكم معتزلان جت مخلوقي غرو معتزلان ربي انه ما هم دبته لا كلام هاره ولا قديم التل ربي انه ما هم دبته مالف ما معتزلان رب مشبهتانا مجسمتانا انقد ما بري دبين تنمو ان دبته جا يو ربي ني دبته ين ربي مجسم ربي تجسيم غوني جرا شبهنا الله بخلقه خلقي دبت اكم من خلقي فكات اذا ربي جسمي دچو جسمين نوتيوغا دبت مخارجتي هاجمنا حلقي لسان الكي ربي كانوا دني قبيچودا مسني قال اذا ربين انسان برتن دبت طيب وكلم الله موسى تكليما تفسير الدداسين وكلم الله موسى تكليما يجون معنى كلمه دا مدى دا موسى كان ايه حكماني هيغا حكمه اساتي مديسي يجودا مالني دبت يجو متي حكمه اساتيني onne isa ega asta irratti argamsiise jechuudha akkama daane asta qabdut hikma isa irra baleeyseti Musa irratti hambise asta jechuudha malee kalaama mitiya mutazilaja duba kalaamni rabbi khajannu khuno la khana bar kalaam rabbi jechuun kalaama rabbiin uume Musa dhageessise jechuudha ashaa'iraan lakki kalaama kana dagoona كلامني توقع قديم سر ربي كلام النفساني ربي خيس جرا ربي خيس أنبالي
ربي لا يتكلم بصوت ولا حرف جنسان هندبة ربي صوتي في ولا قبينيس هندبته كلام ربي هندقى يمو يعني جمع عشائرة قالوا ربي ندبتا إيه إنما ربي متكلم جد ندبت أكم الدبت خلاص كلامه كلام النفساني لا يتجزأ جنمس نسي قدمه كلام نساتكم يا الله فلسفة مراتات طيب هندقى يمو قبي تجيرا من كتبمو لا قبي عربا ولا لاتيني وقبي الدنيا تتجايناتي سنتو كلام ربي أما سني قال ربي ندبت يجون ها كلام ربي إسخي سجراء إن الكلام لفي الفؤاد وإنما جعل الكلام ها اللسان على الكلام دليلا جعل اللسان على الكلام على الفؤاد دليلا تكاو الرمني حتى سجل الدليلا خوني في سياسة كلام ربي كلام النفساني ده خامم مود أجين يكون عبارة ها تكاو حكاية كما تريديات وكا شاعراتي عبارة عن كلام الله سنر رأي عبارة قدامه تكاو حكاية كلام ربي سن أكيسو ده أين أكيس جبريل تفوده ربي سجلي فيه ها صوتي في حرفين دبني جبريل تو الروان سلا ربي دبته قبضا الردبته إذا كلام نظام برتي مال شاعر برتي يا جماعة كلامي مخلوق لكن والله لا أنا كان جنو قرآن كبجاد أما شاعرات جابر تنرد أبتيت ابن قدامان أشاعران منافق أجي وان شيكني في دراسات سياسويتو حواس مسلمات قد باستو يو قرآن مخلوق أين قرمي كبيرات نفاما حوازني بالله مسلمة هون حوازني بالله مسلمة كلام ربي كلام ربي تبيه كلام ربي كلام ربي قرآن خنا ربي دبته جبريل إرادته صوتي في حرفي دان إرادته نبي محمد تفيده صلى الله عليه وسلم ربي إني دبته دوريس دبته الراديمني قال اللي إني دبته وان فد دبته يرو فد دبته أبا فد دب سماس كلامي ورّي على السنة جماعة أكنا جان لكن إنسان يجعل السنة جماعة نمر ملقنيتي إمام موتا عالمة هو إساترت نمني لمولين دم إرّا ملقنيتي دركيدان كوچو إساتي تنتاني تانا إفرت تودو بربادن على السنة جماعة نوحي ورّي نمالي جرهن دينو مبتدئة مجسمة ما ريدا جان نمني بالدخيسة سن الله جان الله هني بالدخيسة تايوچو بتأماسيس واني ربين إني بالدخيسة قل لا يجيف قرأ إبدات الرأي موسى دبته كلام إساد أجيسيسي أقوى توراة كيس برأي فمي جروتي أما توراة محرفا دليل قرأت دي سينجان حاجة إمام موتا تو جيجة سنبر رئيسي يوسن كلام ربي تي أقوى خنا تأويل قولي تأويل قول جاء الله من سيناء وأشرف من سعيد أو من ساعين نونت ساعين واستعلى من جبال فاران ربين سيناء دان دفه أكن هجون ربين ديمي أجينا سنباني واحين إساء توراة ربين إساء كنف موسى ها تورو سيناء ربين سيناء را دفه هجون سيري إساء شريعان إساء سيناء دفته هجون وأشرف من ساعين ملته ألبه غار ساعين جتون نانو نبي إساء تتدلت ربي نما سچين دفه أكن هجون واحين لتي أول ديمي غارو وان فاران الرا أكن جل إذن أچين نبي محمد إرقم يجون ماس توراة كيسة تكنا جرا فمجيء من سيناء بعثة موسى منها سيناء دفون موسى نچين إرقمون إقابري ربي تنفهمي قردو ربي حجامني ربي إيقا حجاب النار عفوا إبدا حجامني قردو ربي إبدا لو كشفها لأحرقت صبحات وجه من انتهى إليه بصر نقبدي بريجني فولا خالقا بكأ أقرتو نساء قيس إذا ربي بصر عنيزني والصفر وجه نيزني والصفر حديث مسلم حديث أبي موسى الأشعري سلا قردون حجاب نساء هل رأى محمد ربه جنان هل رأيت ربك جنين بما مقا فنان نور أن أراه نور أجرى كمت الرب أركاجي
رواية نتمو حجابه النار قردو نساء وننا في سجد جرا إبدجي وصو قردو سدي في الراخاء سيبكا ها أقرتو نساء بكا بسري إساقي نقبتيا بريدين الرا ماذا قيساني ورّي تأويل قد وجي أكم جان كان ها نمني هندينو دونغورا تأويلا فرتيتي دوما تأويلا فرتيتي شريعة قبه سفر ربي تأول غيست أكم قد هايا من انتهى إليه سلاية حديثني كوابية هوني بي حديثني سامبر وابية حديث وابية ملهم وابية بي deebi'anii warreen amma waa'ee arshiidha. Arshiin tun mulkiidha warri ija hojjira. Tayyib. Arshiin mulkiidha. Aangoo rabbiiti. Arshiin aangoodha warri ija hojjira. Tayyib. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ aangoo rabbii maleekaa saddeetii dhaabbataan jechuu guyyaas. Shuufu taawillee akka nama godhu laal. Taawillee akka nama godhu laal. Dhugaa arshiin arshal maliki. Arshiin siree mootummaati. Akka luqaa beekamaadha. Siree mootummaati irraa taabira wal bira jirti mootummaa jijjiiruu ni dandeessa. Laakiin aayatoota biraatii fi hadiisan biraa laaluudha qabdi. Wakaana arshuhu aangoo rabbii bishaan irra jirti jechuudha. Rabbii jaamee dubbii laalaa jira. Wakaana arshuhu على الماء ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. طيب هوغاني في وريد الريب موقفها أفوفان قدمه تكتيني كقبل درانا ما بيفتيتين تهاجي رسول الله عليه الصلاة والسلام هوغا خنا موسى انتين هوغا سيني أجائب فيك. طيب قوائم أتوبا ملكي ربي يجمو مال جيتشوني أما قرتني ور ربي استوى على الأرش خنا عن قررت شيكا قرقودة مفتوت أزهر قناتو نمني هوغاني في حق الرامك قدام فده الأما حق الرامينان نمني قدام فده دبيتي قال واني نما قدسا حق الردي مدمالي أفان جباتو في بيكم سبلا قباتو دامي دبيت حق الردي محق بربادو يا يو ربين عرش الرد قلته جن ربين وجيفا أكملت وجي ربي سبتشينا ديبيني وجي أكم مخلوقا مت أكم الجنة خنا لغة خنوت أويلاج لم نقول فولا أك فولا إنتين جتون إمبيكمو أرمني فولا خنو مخلوقا خنا بيخا ربي فولا قبلنا خنو مخلوقا خنا سبتشيف تفيجي أما دقي فدا ذات ربي نكفى منقب أفان ربا خيست ذات الله كالذوات نبيكم أكم جاء يو ربي ذاتا كبو جان كفران الناس ربي ذاتا نكبو منقب نكبو ذاتي سنتأكم لا كالذوات سنجا ديبئي النمانو. طيب أرمني ذاته لا كالذوات نبيك ذات خخائف ذات الجل على أركنتات رؤيا ربي إني أرقما جت يا شاعر رؤيا قيامة مؤمن توني ربي إني لا لجن قروتو أكا مخلوق دي مخلوق لالو متسين جن ديبياني. طيب رؤيان تان عربني بيه ختامي جرخين ها تانو ما مخلوق دي مخلوق لالو هنا بيه أماس يو جسمي يما في خانا ديسن واني أرقما الدنيا تنخيسر رت جسمي مليني بيه كما ها درانو مسألة جسمي مسألة مكانة مسألة جوهرة مسألة فلسفات ملي شريعة خيستي ربي مكانة قبان انتفنه مكانة انتبون انتفنه دا جسمي دان انتفنه جسمي متيني سنتفنه وان شريعة خيسن جره سبتشيسو في نفيئو في الله واني تركتو في ها واني تركتو في انجر ربي رأي الله موجود بلا مكان. طيب قرآن كم كي سجي حديث كم كي سجي الله موجود بلا مكان والله قرآن شيطانات اتين كغت قرآن شيطانات ولا يجي ربي تيمت ولا يجي رسولات تيمت
ولا جج عالما ورسولنا الليمت. الله موجود بلا مكان. الله موجود في مكان يون جيوتك خنيس سبل ويكن أكن النجرتي. الله موجود مكان خيس جروين ربي نتاي. طيب مالف تونس سبل تونس سبل ربي مكان كباني سبل مكان قبولين إن سبل نوتي خجن فلسفات سنتنا الرحمن على العرش استوى. ربي نونجي أكمل تولته قلته نونجي كتولته نوني من بليسو. طيب استواء نخوني أزلي دمو ربي نقا إنسان أفعال اختيارات كأفعال مشيئة والقبة نددني استواء نخوني أزلي دمو قيا خيساي ربي يو قيا خيسا قلته مات ركو جرا ربي خالق مو خالق آمد أومون سفيساتي مو سفيساتي إيجا هنومين أوميمو من أجيفدا إيجا دران هنومين أوما في ديمو مو أومان أزل الرب يوجد أكم يدنين ربي لكن أومات أوميجر أومود أني والسفام أكذبر أومات أنا بيا خيسا أومي مكان سندور اللي هاجراتو ربي كان يخالق قبل أن يخلق المخلوقات وصو مخلوق كان نؤمن خالق إني أكسم أكما أماو وصو إنكاسين باعث قبري مكان نساء وصو قبري دا إنكاسين خاسل اللي بيه خماس باعث ربي كان هاتو كياما ويتاتي باعث المخلوقات وصو إنكاسين مكان نساء خان لكن قره صفات توقادي بني وصوهن أؤمنوه ربين أومه ربين أزل التيس استواء وان بيخوف وان استواء نسي فيساتي استواء سني والصفامي ولوما وليقلا درانو قبا ربين كن يهندان درمانو ولوما وليقلا قبا ولوما ذاتا صفاتا ولوما قدري دافي غلبا قهري دا هندا قبا لكن تستواتا بيا خيس ربين ثم استوى على العرش سنو مقرجر مقرانا مقرجر ثم استوى ثم أنتم ترتيب قبدي مره إيجاز ميدتشي أومه استوى إيجاز بود استوى على العرش أكمل ربين قيا خيسا تنما إنسان دي بوجه سبب قيا خيسا أومن جتني إذن تأومو ثم إذن اندبين استوائني ساما سليبي استوائني ساما سليبي قيا خيسا أولتون ربي وانفد دلقا فعال لما يريد ولما يريد وانفد دلقا استوائنس وانفد سنر راتو ما ددما مربليز ربي جاتي وان النفد سنر راتوكم ما ددم فعال لما يريد يفعل ما يشاء وانفد دلقا طيب نزول الدفن قال نزول الدفن فعال لما يريد جدو مالتو سدورك فعال لما يريدين نزول لي ساهم مالف خنمتان فعال لما يريد خيس مانقل وهكذا إذا أما ربين كلام إساء جهاسني كلام إساء دقيسي سجد جهاسني الرا إذا بوريك من في النار إفما بانا قدس من في النار إفما بانا ربي إني بالدخيسة قرأي بالداتين بالدخيسان جروخوني قل لا يجون ربي بدخيسة وصون تين كلام إساتي قرأي بالذاتي موسى دقيسي بل إبدي سنو قرين علماء سلفا كسيد بن جبير يقول مالجن نار سنو ناري حقيقة دا تكا حجوب ربيتي ملسة قردو ربيتي ملسة مالي برواتي فنشن كنورميني ورمي وقت فنشن بغوين آية سورة بقرة خيسة هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلال من الغمام والملائكة وقضي الأمر سني إيقتني ربي نساني دفو ملي دوميسا أدي دوميسا حبتي خيستي ملائكة لينجي ربي وانفد خيستي دفا قاتا تدفو سابي غير راقلن دبي أكمل ربي مخلوق خيستي دوميسا خيستي تنجن قبل مئة ميقات سورة آية سنبنا التنجين كمان ربي دبتي
ها سبحات وجهي خلاص فولا قبا ما أنتو سدرر إيه ونما نتي جرم فرنتي قرآن في دوف ماي نما أمس قرآن في حديث اتعامل ربي كي وراء أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ربي كينيا وادي فران مهمة إيه أخبار والردرات الرئيس واد مهمة خيس ربي كينيا تقاد دبته والرجعون ده ورقفر إذن علمهم تكفيريون كالبر يجتوكو ما مالجي سنندرتي اللهم صل على محمد إلا يأتيهم الله والملائكة في ظلل من الغمام والأولى في هذه الآية وما شاكلها والأولى في هذه الآية وما شاكلها تتنفكت أن يؤمن الإنسان بظاهرها جب ليس ظاهر ما يست أمن وداجي ويكل علمها إلى الله تبارك وتعالى ويعتقد أن الله عز اسمه منزه عن سمات الحدث خنياد دركم على ما مخلوقات رب قل لجي على ذلك مضت أئمة السلف وعلماء السنة ينجا بغويجا خان الرد دبرني إمام السلفاتي في علماء والرسولنا ظاهر وخنافي وان كنفكاتا ظاهر مرة سبتشي سني بلا دبرني إيه علمي خنا ربي بغاتي ونيادو قبدمو ربي مخلوقا فكات ليس كمثله شيء أكنجي إيه